معتبراه خويا الصغير، كنت ديما تنلعب انا وياه وياسين، لكن دابا الله يرحمه. اه، الله يرحمه ويصبر عائلته. مشى صغير مسكين، كنت ديما نكره عليه. علاش مشيتي ادم؟ علاش علاش؟ مسكين ادم مات باقي صغير. فين كاين حمزة؟ وعلاش ما جاش؟ يمكن ما بغاش يجي، واصلا انا شاكه انه هو اللي قتل ادم. حتى انا اصلا كنت شاكه بان حمزة هو اللي قتل ادم. علاش ملي قال بانه تغيب راه هو ما تغيبش. لا لا لا، حمزة صاحب وعشير آدم، ما يمكنش يقتلو. كيفاش مورا المدرسة؟ واش زعما نجيو مورا المدرسة؟ راه تلاقيت رسالة مكتوبة فيها مورا المدرسة. صافي، غادي نقولها لصحابنا باش الا سالات الحصة نمشيو. يمكن هنا هي البلاصة اللي مكتوبة فيها هاد الرسالة. صافي جيتو؟ اه، جينا كاملين ما عدا حمزة، ما عرف فين مشى. اه، كاع ما عرفنا فين مشى حمزة، ياك ما وقعت ليه شي حاجة خايبة؟ وينو، صندوق زوين بزاف، انا اللي غنحلو، خليوني انا اللي نحلو. صافي، هنا فيه ريحه خايبة. باز لكم كيفاش واقفين هنا، اوف ريحه خايبة. وعلاش انت واقف هنا؟ كيما بغيتي توقف هنا حتى حنا واقفين، حتى حنا ضرنا راسنا بغينا نشوفو. بغيت نتشجع نحلو وليني عاطيه واحد الريحة خايبة. المهم نتشجع دابا، بسم الله.